Voilà le dauphin, où est-ce qu'il est Dylan et Mélissa? Hop là. Allez, il est en train, il veut jouer. سمر مقشي يا خو. أما راحوا. راحوا. عملي. نقص شوية باش يجو. نقص لهم باش يجو خو. عملي شدين الله يبارك. Et mon fils, تشوف les dauphins. وين راهم؟ عاولك ليه روح ليه همنا. قعد بهاديك la vitesse يتبعونا. Je t'ai dit pour toi mon fils, hein, pour toi et ma fille. يبارك فيك خويا سفيان. سفيان البهجة، تحياتي خويا العزيز. اصبر لهم نشوف هنا وراهم. مليح راحوا. Coucou les dauphins, أما هنا سميرة. عملك.